السلام عليكم. ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غادي نخدموا بروميير لوا دو ديكارت، دوزيام لوا دو ديكارت، تروازيام لوا دو ديكارت، كذلك الريلاسيون اونتر لي زونغل افيك لي زانديس. بالنسبه للفيديو السابق شفنا غايون انسيدون، غايون ريفليشي، غايون ريفراكتي، يعني لا فينومين ديال ريفليكسيون، فينومين ديال ريفراكسيون نورمال اش كنديرو ديوبتر لي كيسيباري دو ميليو d'aindices différents. شفنا لي زانديس، شرحنا الغولاسيون ديالهم بالنسبه للار الفار واللو. هاد الفيديو هذا غادي يكون متعلق كيف ذكرت لكم بروميير لوا دو ديكارت، دوزيام لوا دو ديكارت، تروازيام لوا دو ديكارت والغولاسيون افيك لي زونغل اي انديس. نبداو على بركه الله. بروميير لوا دو ديكارت شنو كيقول لي هاد لو؟ بكل بساطه لو رايون ريفراكتي اي لو رايون ريفليشي ابارتيان او بلون دانسيدونس. بالنسبه هاد لو رايون ريفليشي وهاد لو رايون ريفراكتي قالك كينتميو لينا لو بلون دانسيدونس، يعني في هاد الديوبتر هذا افيك هاد لا نورمال حتى هويا مع هاد لو غايون انسيدونس هما كينتميو لينا لهاد لو بلون دانسيدونس. هذا هو بروميير لوا دو ديكارت، يعني كيتحط كوم دي كيسيون دو كور فقط، ما فيش دي كالكيل. بالنسبه لدوزيام لوا دو ديكارت كيكون متعلق بلا ريفليكسيون، يعني كونسيرني لو غايون ريفليشي، بحيث هاد لو غايون انسيدون منين كيوصل ليا هاد الديوبتر، هاد الديوبتر هذا في هاد لوكا كيولي عبارة عن مرآة، يعني لو غايون كينعكس في هاد لو ديوبتر هذا، يعني كيخرج واحد لو غايون ريفليشي، ما كتوقعش ليه الريفراكسيون، يعني كاع ما كيخترق لينا هاد الديوبتر كيرجع الديوبتر، لانه كيتعتبر لينا هاد الديوبتر كوم ميروار، بحيث هاد الزاوية اي ان ما بين لو غايون انسيدون او لا نورمال كتساوي الزاوية ما بين لو غايون ريفليشي افيك هاد لا نورمال هذا، يعني اي ان بريم كتساوي اي ان. هاد اي ان هنايا راه هي اي ان بريم، بما انها كتساوي هاد اي ان راه درناها اي ان. هذا هو دوزيام لوا دو ديكارت، يعني كيكون متعلق لينا غير بلا ريفليكسيون، بحيث هاد الزاوية هذه كتساوي هاد الزاوية هذه بكل بساطة. دابا غادي ننتقلوا تروازيام لوا دو ديكارت، يعني لا ريفراكسيون كيكون متعلق ليا بلو غايون ريفراكتي، يعني غير بلو غايون اللي انكسر ليا. كنطبقوا هاد الغولاسيون هادي لان لو غايون جاني من واحد لانديس ان ان ومشى ليا واحد لانديس ان دو، ولكن هذاك لو غايون ريفراكتي راه انكسر، راه وقعت لي واحد لا ديفياسيون. كنطبقوا هاد الغولاسيون هادي، كناخدو ان ا سينيس اي ان، يعني لانديس هاد ان ان سينيس هاد الزاوية اي ان كيساوي لانديس ان دو اللي فيه هاد الزاوية اي دو، يعني ان دو فوا سينيس اي دو. ولكن بارفوا هاد لو غايون ريفراكتي كيكون كونسيرني دوزيام لوا. علاش كونسيرني دوزيام لوا؟ دونك هنا خاصكم تخدموا اللوجيك ديالكم والمنطق ديالكم وانتم فهمتوا معايا هاد لي بارتي هادو كيفاش غيون ريفراكتي كونسيرني دوزيام لوا. ولكن انا قلت لكم تروازيام لوا دو ديكارت متعلق لينا بلو غيون ريفراكتي. دابا كنقول لكم انه يقدر بعض الحالات يكون متعلق بغيون ريفراكتي. دونك شمن الحاله؟ دونك فكروا فيها مزيان. الحاله اللي كيكون فيه هاد لو غيون ريفراكتي كونسيرني دوزيام لوا، منين كتكون هاد اي ان كتساوي اي دو، يعني لو غايون كيخترق ليا هاد الديوبتر سون ديفياسيون، وإلا مشى ليا سون ديفياسيون هاد لونغل هادي كتساوي هاد لونغل هادي، واخا عندي غايون ريفراكتي عندكم تمشيو تقول له راه تروازيام لوا طبق هاد الغولاسيون. لا، علاش؟ لان هنا الا طبقتي هاد الغولاسيون سينيس اي ان راه كتساوي سينيس اي دو، ها هي مشات تختزلات. واش ان ا كتساوي ان دو؟ لا، حيت هنا راه عندك الديوبتر راه كيف شرحنا ليكم كيسيباري لينا دو زانديس اللي هما ديفيرون، يعني ان ا كتكون ديفيرون ان دو. هادي يعني كتوقع بيزار. المهم نتوما باش تفهموا ليك كاملين اللي كاينين هادو هما اللي كاينين. بالنسبه للوا دو ديكارت يمكن لي نخرجوا منه ان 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 دو
ونخرج منه كذلك اي ان اي دو. غير بالنسبة لاي ان هنايا هادي راه معروفة، كتخرج اول حاجة سينيس اي ان كتساوي ان دو سينيس اي دو على ان ان. بغيتي طير هاد السينيس باش يبقى لك هاد اي ان، كتدخل الارك سينيس، ولا كتلقى في الآلة الحاسبة سينيس موان زان بحال بحال. يعني اللي دخلنا الارك سينيس على السينيس كيطير داك السينيس، ولكن اللي دخل شي في هاد الطرف شي الطرف الاخر كندخلوه. غير باش تعرفوا راه من هاد الغولاسيون كنجبدو منها هادشي راه ساهل، ولكن نتابعو في الامتحانات الآلة الحاسبة ديما تكون بالدوغري ما تكونش بالراديان، حيت ماشي مرة وماشي جوج ماشي ثلاثة، بزاف ديال المرات الطلبة كيديروا اغلاط، يعني كيخرجوا عند راسهم راه جاوبوا صحيح، ولكن ما كينتبهوش بان الآلة الحاسبة راه مبرمجة على الراديان، وهي خصها تكون مبرمجة على الدوغري، لان التمارين كيتعطاو بالدوغري ماشي بالراديان. دابا غادي نتسخروا واحد الحاجة مهمة اللي غادي نشوفوه في بزاف ديال الفيديوهات. لاحظوا معايا، هي راه ساهلة. قالك الا كانت ان دو صغار من ان ان، الوغ اي دو كبر من اي ان. شوف معايا من هنايا لانديس ان دو صغير، الزاوية ديالو كتولي كبيرة. العكس فلوكا هاد الزاوية اي دو كبيرة، دونك كنقولو لو غيون va s'éloigner de la normale، يعني الغيون كيبعدنينا من النورمال حيت الزاوية كبيرة. الحالة الثانية العكس، هاد ان دو كبار من ان ان، يعني هنا الزاوية اللي كاينة في هاد الانديس ان دو العكس غادي تولي صغيرة. كنقولو لو غيون va se rapprocher de la normale، يعني غادي يقرب من نورمال. غادي ندير لكم لا ديمونستراسيون ديال هادشي. كنطالقوا من اول حاجه تخوازيام لوا دو ديكارت اللي هو هذا. شوف من هنا خرج لي هاد ان ا على ان دو كتساوي سينيس اي دو على سينيس اي ان. هنا خدينا سي ان ا سوبيريور ان دو، ولا خود ان دو سوبيريور ان ا بحال بحال. المهم خدينا حنا ان ا سوبيريور ان دو، يعني هاد ان ا على ان دو راه كبر من واحد. علاش؟ حيت هاد ان ا راه كبار من ان دو، وبما ان ان ا على ان دو ستريكسيون كبر من واحد بالنسبه لهاد لوكا، راه حتى سينيس اي دو على سينيس اي ان حتى راه كبر من واحد، حيت هادو متساويين. من هنايا غادي نجبد هاد سينيس اي دو، يعني هاد سينيس اي ان غادي نضربها في واحد، غادي تعطيني سينيس اي دو سوبيريور ستريكسيومون سينيس اي ان. راه غادي تبقى لك اي دو سوبيريور اي ان، يعني توجور. علاش؟ لان لا فونكسيون سينيس كتكون كرواسونت. شوف عندك ان ا كبر من ان دو، هنا اوتوماتيكمون العكس، الزاويه اللي كاينه في لانديس ان ان وهنا في هاد الحاله عندنا ان ان كبير، دونك الزاويه ديالها غادي تكون صغيره. هادشي اللي كاين، داكشي ساهل وبسيط. وبالنسبه للحاله الثانيه، الا كان هاد ان ان صغر من ان دو، العكس صحيح، يعني الزاويه ديال ان ان في الحاله اللي كان هنايا صغير، هاد الزاويه ديالو غادي تكون كبيره من اي دو، يعني اي ان سوبيريور اي دو. جميع الفيديوهات تجدونها في رابط أسفل أي فيديو. بعد الضغط على هذا الرابط يوجهكم إلى مجموعة من الفيديوهات المتعلقة بدروس وتمارين وامتحانات أوبتيك جيومتريك. كما ندعوكم للانضمام إلى مجموعة أسود المعرفة على الفيسبوك، وكذلك ندعوكم للانضمام على صفحتنا الجديدة في الانستغرام للاطلاع على آخر الأخبار والمستجدات بالنسبة للقناة.